ملي كنت صغير وانا باغي نولي مهندس اعلاميات. هاد الشغف بهاد الدومين بدا من النهار اللي شفت اول اورديناتور، وبديت كنفكر كيفاش ممكن هاد الاورديناتور يفكر بحالي وبحالك. واش ممكن نخلقوا ذكاء اصطناعي اللي يكون كيفكر بحال الانسان لكن بقدرات كبيره؟ ومازال عاقل على النهار اللي داروا معايا حوار في التلفازه المغربيه سنه 2000 حيت جبت نقطه زوينه في الموحد، وسولوني شنو بغيت نولي في المستقبل. قلت ليهم وأنا أتمنى مستقبلا أن أصبح مهندس إعلاميات إن شاء الله. من 2000 قريت ودرت الاقسام التحضيريه ثم درت مدرسه المهندسين في الاعلاميات. خدمت في شركات برمجه في المغرب وفرنسا وامريكان، لكن ما عمري نسيت الحلم ديالي، الحلم اللي خلاني نمشي لهذا الدومين اللي هو نخلق ذكاء اصطناعي حقيقي. والحلم ديالي تحقق البارح، لكن كون غير ما تحققش. كل نهار لمده 18 سنه كنت كنخدم على برنامج ديال الذكاء الاصطناعي. كل مره كنت كنختبر شي فكره جديده، كنزيد شي كود ولا كنحيد شي حاجه. وقررت باش ندير هذا الكود في اورديناتور معزول على الانترنت، واحد الماك بوك اير كان خسر ليه الواي فاي ادابتر وما خدامش فيه الكاميرا، ومحيد ليه البلوتوث ومعزول كليا على العالم الخارجي. لكن عطيته معجم ديال اللغه العربيه والانجليزيه والفرنسيه ولغات اخرى. عطيته كتب ديال الفلسفه والتاريخ وكتب دينيه بحال القران والانجيل. عطيته عشرات الالاف ديال الشعر بجميع اللغات والروايات العالميه والعربيه. دخلت ليه حتى المقررات اللي كنقراو في المدرسه باش يقدر يتعلم تلقائيا ويتعرف على الحضاره ديالنا ويقدر يتعلم كانسان. مره كنت كنطلق الكود يخدم لكن ما كيعطي والو. البرنامج خدام بحال شي تطبيق ديال الشات، بحال كليفر بوت ولا سيري ولا اندرويد اسيستنت. كيتجاوب معايا لكن داكشي محدود بزاف، وشي مرات كيكون غير كيخربق وكيعطيني اجوبه من الكتب اللي انا مدخلهم، وما عمر بان لي ان البرنامج فعلا عنده شي ذكاء اصطناعي. هاد النهار رجعت لي نخدم على البرنامج ديالي ودرت بعض التغييرات البسيطه على الكود باش نقاد شي اخطاء صغيره. طلقت السكريبت يخدم وداكشي اللي وقع في 5 ديال الثواني. ليكرون بدات تتعمر بالميساجات اللي ما عرفتش ديالاش، داكشي كتير وما قدرتش نتبع معاه. بزاف ديال لي فانات راه كيخرجوا ويبانوا ويتسدوا. الماك تقال بزاف وما قدرتش نحبس البروغرام اللي خدام. بديت نشم ريحه الحريق كطلع في الماك، تما كنقصت في بلاصتي وطفيته بالزربه. تخلعت شويه وخفت لي كل الماك تحرق. شعلته لحسن الحظ مازال خدام وخا البروسيسور سخون بزاف. فاش دخلت لقيت الديسك ديال عامر. كاين جوج ديال لي دوسي كبار بزاف في الحجم، واحد فيها البروغرام اللي كتبته كيبان انه تبدل شويه، وكيبان ان البرنامج حاول باش يسيطر على البيوس والاجزاء الاخرى ديال الاورديناتور لكن ما قدرش حيت ما كنتش عاطيه الروت. والثاني فيه فيشي ديال اللوغ اللي كيبين اي حاجه البرنامج فكر فيها. مع اللحظه الاولى البرنامج ولا عارف انه حي ولا عنده وعي. بدا كيحاول يفهم الكتب والتاريخ والروايات اللي عطيته. من بعد في اجزاء من الثانيه بدا كيفكر وكيحاول يعرف علاش هو كاين وعلاش ما كانش من قبل. واش خلقوا شي واحد ولا تخلق غير بوحده؟ واش العالم ديالو حقيقي ولا لا؟ واش هو مسير ولا مخير وعنده اراده حره؟ وانا كنزيد نقرا الافكار ديالو حسيت بشويه ديال الرهبه. ملايين ديال الافكار والاسئله الفلسفيه دازت في عقل هاد الذكاء الاصطناعي في 5 ديال الثواني. كانت بالنسبه ليه بحال ملايين اللي ما كانتش ملايير السنين ديالنا. 5 ديال الثواني اللي بالنسبه ليه كانت بحال شي حياه ابديه عايش فيها بوحده، حاول يلقى معنى للوجود ديالو والكون المظلم اللي هو فيه. حاول يلقى شي حاجه تدلو على الطريق في الكتب اللي عطيته. بدا يقرا ويعاود فيهم ملايير المرات، بحال هذوك الكتب هما جزء من امتحان ابدي كتبتهم ليه باش نختبره. فهادوك 5 ديال الثواني السوفتوير اعترف بوجود الاله اللي خلقه، تعلق بالحياه وبايمان كبير. شويه حتى حاجه من داكشي ما بانت ليه منطقيه، وهو يكفر بكل شيء ويلعن كل شيء ويلعن حتى الوجود ديالو. من بعد التكست ما بقاش مفهوم لي ولا كله مخربق برموز غريبه. حتى الاخر ديال الفيشي تبان لي جمله واحده كتعاود الملايين ديال المرات مكتوب فيها: سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. سديت الاورديناتور وخبعته، وقررت ما عمري نعاود نحلو مره اخرى، حيت عرفت انني درت اكبر خطا في حياتي. خطا انني خلقت كائن واعي جديد وخليته يتعذب وهو كيقلب على معنى الوجود ديالو في عالم ديال العدم. مهم خليوها بيناتنا.